من بات وقد تساوى يوماه فقد بات مغبونا. الخطب الفعالة عادة ما تكتسب قوتها من خلال أمرين: حسن تحضير الخطيب لها، وقوة أداء الصوت المؤثر. لهذا السبب نجد أن الكثير من الخطباء يعمدون إلى تدريب أنفسهم أو تدريب أصواتهم على طبقات وسرعات مختلفة. هذه التدريبات مهمة وضرورية للخطيب حتى يستطيع أن يسيطر على قدراته الصوتية ويوظفها بالشكل الأمثل للخطبة. لمعرفة المزيد حول كيفية استخدام الخطيب لقدراته الصوتية وقدراته على التنفس، تابعونا فيما يلي. السلام عليكم يا كرام ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم من جديد في قطوف من بساتين المعرفة، وحديثنا حول تأثير صوت الخطيب. بما أن صوت الخطيب مرتبط بجهازه التنفسي، علشان كذي رايحين نتناول مجموعة من العوامل المؤثرة في التنفس. قبل أن يبدأ الخطيب خطبته ينصح بأن يأخذ نفسين عميقين أو 3 حتى يدخل إلى رئتيه أكبر قدر ممكن من الأكسجين. هذا الأكسجين راح يجدد نشاط الخطيب وينشط عقله ويهيئه بشكل جيد للبدء في موضوع الخطبة. بما أن الكلام مرتبط بالنفس، فمن المهم جدا على الخطيب أن ينهي الجمل اللي يتكلم فيها قبل انتهاء نفسه. أيضا على الخطيب في كل مرة أن يأخذ ما يكفيه من النفس لأداء جملته بشكل كامل مع مراعاة التغير في طبقاته الصوتية. ومن المهم أيضا أن يتنفس الخطيب بالسرعة المناسبة لجهازه التنفسي حتى لا يجهد بسرعة أو ببطء عملية التنفس. فمن الضروري الالتفات إلى أن أي اضطراب في عملية التنفس راح يتبع اضطراب في أداء الخطيب. ومن الطبيعي أنه بالتمرين على أداء الخطبة والتنسيق في التنفس راح يعتاد الخطيب على أن يؤديها براحة كاملة. وبما أن قدرات الخطيب والمخاطبين على التنفس مرتبطة بدرجة حرارة المكان ودرجة الرطوبة، فلا بد أن تراعى درجة حرارة المكان ودرجة الرطوبة فيه حتى تساعد الخطيب والمخاطبين على الاستمتاع بالخطبة. أيضا من المهم أن لا يكون المكان اللي فيه الخطبة مليء بالملوثات الهوائية، سواء دخان أو غبار أو ما شابه ذلك. والآن نتناول 8 عوامل لها تأثير كبير على الأداء الصوتي للخطيب لرفع جودة الخطبة. أولا، على الخطيب أن يبتعد عن التأتأة أو الإتيان بأي كلمات يمكن أن تعتبر لزمة متكررة أثناء الخطبة. يقصد بمصطلح اللزمة كلمات مثل أنتوا عارفين شقول، أنتوا عارفين شقول، أنتوا عارفين شقول. تكرار مثل هذه اللزمة ممكن يشعر المخاطبين بالملل وبالإزعاج ويصرف أذهانهم عن متابعة الخطبة. أيضا من الممكن أن تكون مثل هذه الكلمات اللزمة مجال للسخرية من الخطيب والحط من قدره وشأنه فيما بعد. ثانيا، من المهم أن ينوع الخطيب في أداء الصوتي من حيث السرعة والبطء والعلو والانخفاض حتى يشد المستمعين. هذا التنوع الصوتي في أداء الخطيب رايح يزيد من تشوق المستمعين لاستماع للخطبة ويبعد عنهم الرتابة والملل. ثالثا، من المهم بالنسبة للخطيب أن يحسن تقطيع جمله أثناء أداء للخطبة، فلا يقف في منتصفها ولكن يقف في آخرها. السبب في ذلك يرجع إلى أن كل جملة يقولها الخطيب يفترض أنها تقدم معلومة مكتملة، فإذا توقف في المكان الغير مناسب من الممكن جدا أن تنقطع هذه المعلومة وأن يساء فهم هذه الجملة، وبالتالي تفقد الخطبة بعض أهدافها. رابعا، من المهم بالنسبة للخطيب أن يغير من طبقة صوته أو سرعته عندما يريد التأكيد على بعض المعاني أو الكلمات. فمثل هذا التغيير في طبقة صوت الخطيب أو في سرعته في الأداء رايح يبروز ويؤكد على أهمية الكلام الذي يقال. خامسا، على الخطيب أن يبتعد عن الكلمات الغريبة والتي يكون نطقها مستهجن بالنسبة للمستمعين.
وهذا يجرنا إلى ضرورة ابتعاد الخطيب عن استخدام الكلمات التي يصعب عليه نطقها حتى لا يحرج نفسه أثناء الخطبة. سادسا، من المهم بالنسبة للخطيب إذا كان عنده مفاهيم أو كلمات معينة يحب أن يبرزها أن يضغط عليها أثناء الأداء. على سبيل المثال ممكن أنه يقول: ومن المهم جدا أن ننتبه إلى ما يلي، ويكمل خطبته. مثل هذا الضغط والتأكيد على الكلمات راح يشد انتباه المخاطبين وراح يجدد نشاطهم ويعطيهم دافع للانتباه أكثر. سابعا، يفضل للخطيب إذا كان عنده مفهوم أو كلمة هامة يبي ينقلها للمخاطبين أن يضعها بين فاصلي سكون. ومن الممكن أيضا أن يعطي الخطيب لهذا المفهوم أو الكلمة نفس الأهمية إذا غير من سرعة صوته أو من طبقة صوته، فيقول على سبيل المثال وليس الحصر: النجاح لا يأتي بالتمني ولكنه نتيجة حتمية للعمل المدروس. وآخرا وليس أخيرا، على الخطيب أن يدرب صوته على التنوع في الطبقات وفي السرعات ليؤدي بشكل أفضل. وبما أن صوت الخطيب هو أداته للتواصل مع الآخرين فعليه أن يحسن استخدامها، وهذا لا يكون إلا بالتدريب المستمر. لهني نكون وصلنا إلى نهاية حديثنا عن أثر التنفس والتعبير الصوتي على قدرة الخطيب على الخطابة. والآن استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وألتقي معكم من جديد وتكمل لحديثنا حول لغة البدن وأثرها على الخطابة. دكتور علي النجادة. شكرا يا كرام، فمتابعتكم لنا تشريف وليس التكليف.